الواي فاي منتشر في كل مكان، بس في نسخة جديدة منه واي فاي 6. وش سالفة الواي فاي الجديد ذا؟ هو أسرع ولا في أشياء أكثر لازم نعرفها عنه؟ خليني أبسطها لكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. ونعم، الواي فاي 6 جاء الوقت إني أتكلم عليه. بدأ ينتشر في أجهزة كثيرة، وأيضا في بعض المنتجات نختاره نتبناه أو لا. حجاوب على هذه الأسئلة في هذا الفيديو. ولكن أولا تبسيط الواي فاي. ما حبسط أرجع من البدايات، لا، الواي فاي موجود في منازلنا وموجود في كل مكان، وعرفنا أنه من خلاله أقدر أربط جوالي بالجهاز اللي يكون فيه إنترنت، فلاسلكيا صار عندي الإنترنت عن طريق الواي فاي. المنتشر أكثر شيء عندنا واي فاي 5 اللي هو 802.11ac. هذا الرقم يمثل واي فاي 5 بشكل عام. وفي واي فايات سبقت هذا الرقم، ونعرف كذا انه كل اصدار يجيب معه تحسينات. الحين نتكلم عن الواي فاي 6، المصطلح الرسمي له 802.11ax. AX خلوها معاكم، بتمشي معنا كثير في هالفيديو. هذا هو الواي فاي 6، واللي جت له حاجة هامة طارئة. واكيد تفكروا انه احتاجنا لانه نحتاج نت اسرع، ولكن لا. وخليني اذكركم انه الواي فاي 5 سرعته تصل في نقل البيانات 3.5 جيجا بت في الثانية في الواي فاي 5 الى 9.6 جيجا بت في الثانية في الواي فاي 6. سرعة ممتازة، بس مو هذا اللي يهمنا بالواي فاي 6. التزايد الكبير في عدد الأجهزة اللي يملكوها الأفراد المرتبطة بالراوتر عن طريق الواي فاي زاد بشكل جذري آخر كم سنة. ومو بالضرورة كل اللي متصلين بالراوتر عشان النت، لا، لمبة ذكية تبغى تتصل بالراوتر عشان تربط المستخدم باللمبة، ما قاعدة تصرف بيانات. إذن هي مجموعة الأجهزة الكثيرة اللي تربط بالراوتر عن طريق الواي فاي. هالربط الكثير وهالتزايد الكثير في عدد الأجهزة خلى الأجهزة قاعدة تختنق، فعليا تختنق من البيانات الكثيرة اللي قاعدة تروح وتيجي. وبالتالي وش يصير معكم؟ تلاقوا إنه النت مو شغال، طفوا الواي فاي وشغلوه. وحتى لو كان واي فاي 6 ما تستفيدوا. ليش؟ وبذكرها لأنه الجهاز حق الراوتر مخنوق. واكثر من كذا، مثلا المسرح المنزلي بالواي فاي تلاقوه يقطع، تلاقوا اجهزه ذكيه ما تستجيب، تلاقوا الكروم كاستات ما تطلع عندكم. مو خلل بالانترنت، الواي فاي يمكن هو الخلل الاكبر. وخلنا نرجع للتبسيط. اذا لقينا كثافه الاجهزه خلت الخبراء يضطروا انهم يفكروا في نسخه جديده من الواي فاي اللي تستوعب اجهزه اكثر. وبالتالي راوتر اللي يدعم الواي فاي 6 عنده 3 مهام أساسية: إدارة أكبر مع ترددات أفضل لعدد أجهزة أكثر. وبالتالي هالإدارة تخلي تجربتكم مع الواي فاي حلوة مرة. سرعة أفضل في نقل البيانات، واللي حتأمنكم للمستقبل مع تسارع الإنترنت. ليش؟ لأنه سرعة نقل البيانات في الواي فاي 6 عالية، ونت لسه ما وصل لها كسرعة. ما في نت عندنا 6 جيجا بايت في الثانية، فنعرف انهم لسه ما ضبطت. بطارية وتوفير امان، نعم، هالنقطتين نجمعهم بمكان واحد، لان شوي من هنا وشوي من هنا. بطاريات حقت الأجهزة اللي فيها واي فاي 6 حيكون استهلاكها أفضل للطاقة مع الواي فاي، مما يعطي نفس المستخدم وقت أكثر، لا نفس الاستخدام بهالجوال. أمور كويسة لنا في مصلحتنا، صح؟ طيب متى نرقي للواي فاي 6؟ جوابي بيكون مبني على أشياء كثيرة شغال عليها حاليا. ففعليا قاعد أتمم مراجعات على مجموعة أجهزة كثيرة، منها أجهزة واي فاي مش نتورك تسوي لكم شبكة كبيرة في البيت، ومنها أجهزة راوترات منفصلة. فتوقعوا هالمحتوى حيجي قريبا على القناة، فخليكم مشتركين ومفعلين التنبيهات. وأكيد بتسألوا متى أرقي يا فيصل الواي فاي 6؟ بكل بساطة الحين ما هو بأفضل وقت للترقية، إلا إذا عندكم مشكلة اختناق في شبكة الواي فاي. بكل بساطة هذا الجواب فقط الحين أقدر أقوله، وما أدري هل بيستمر معي هالجواب سنة، سنتين، 3، 4. مدام إلى الحين قاعدة تطلع أجهزة تتبنى الواي فاي 6 وما هو بشيء ضروري مع السرعات اللي موجودة لأكثر المستخدمين، بعضهم يحتاج بس أكثر المستخدمين لا، إذن الحين ما هو بالوقت الأنسب. ولكن لازم تعرفوا معلومات أساسية: تم تبني الواي فاي 6 في بعض الأجهزة الذكية زي مثلا السامسونج الجديد، الايفون الجديد، جهاز هواوي الجديد، وغيرها من الأجهزة الجديدة. حتى التلو في واي فاي 6. هالأمر بيعطي استدامة للأجهزة ويعطيكم إنترنت أفضل بشكل جدا كبير مع هذه الأجهزة
بين الراوتر وبين أجهزتكم. واختناق الواي فاي موجود في بعض المؤسسات وبعض البيوت اللي فيها أفراد كثير ساكنين، بعض الشقق والعمارات اللي كثير من الناس يستخدموا نفس راوتر الواي فاي. على سبيل المثال عندي هنا في تكبلز وعندي في المنزل، لو شفت عدد الأجهزة المربوطة بالراوتر الواحد هلاقي انها تفوق 30 جهاز. 30 جهاز ما هو برقم جدا سهل، بحكم انه نختبر أجهزة كثيرة نحتاج سرعة أفضل، فهنا جاء الحاجة للواي فاي 6. والأمان أيضا صار أعلى، فالواي فاي 6 يدعم بروتوكول أو منظومة اسمها WPA3 اللي يصعب على الهاكرز تخمين كلمات السر من خلال التوقع فقط. وحتى لو قدر الهاكر انه يحصل على بعض المعلومات، على الاغلب وبنسبة كبيرة ما راح تكون مفيدة له في توقع الباسورد. طيب خلنا اعقدكم الحين، الراوترين كلهم واي فاي 6، بس في فرق كبير بين الاثنين هذول. ملاحظين AX 11000 و AX 1500. AX يعني انه الرقم اللي بيجي تابع لأجهزة الواي فاي 6 بحكم التعارف. الرقم اللي من 1500 وقد يصل ل 11000 ويمكن يجي اكثر مجموعة وحزم الترددات المتاحة مع كم أنتل يتيح اتصالات. أبسطها أكثر يا جماعة. أوكي، لو قلنا في Access Point راوتر عليه رقم AX 6000، هذا يعني أنه عنده 3 موجات. فلو جينا للراوتر في AX 6000 حيكون فيه باندين، باند بقدرة 2.4 جيجا هرتز، سرعة نقل البيانات 1148، وباند ثاني 5 جيجا هرتز بسرعة نقل بيانات تقريبا نتكلم على 4804. اوكي، اجمعوهم AX 6000 كذا بالتبسيط. فتلاقوا الأجهزة كل ما زودوا الرقم، فصار عندكم مثلا، خلينا نشوف جهاز هنا، الأشياء كثير الموجودة. اوكي، هذا مكتوب عليه AX 11000. كم باند ذا؟ مكتوب هنا انه تراي باند، فالمتوقع اللي وش اللي بيكون 4800 و4800 و1148. شفتها صح؟ اموري تمام؟ كويس، تقريبا الحسبة جت. فهنا نعرف انه تعدد هذه الموجات يعني اتصال افضل. بس مين اللي بيحتاج الاتصال الافضل؟ اللي عندهم ستريمينج 4K، اللي عندهم عدد اجهزة ضخم، اللي عندهم سرعة نقل بيانات يحتاجوها خلال بث مباشر. هنا نتأكد ان الواي فاي 6 مع اسعاره ومع انواع قدرات AX تعتمد على استخدامكم. تبغوا شيء استثمار ممتد، عندكم بيت كبير في مجموعة ناس كثيرة، جيبوا AX اعلى. عندكم استخدامات أقل بسيطة، يعني مثلا هذا أرخصهم ويعتبر 10% من سعر واحد من الأجهزة الأخرى، نتكلم على AX 1500، أموره طيبة. 1500 نتكلم على باند 2.4 محطوط، عندهم 5 جيجا هرتز موجودة هنا، محطوط عندكم باندين منها، أموركم طيبة، كل شيء مع ال4K أمورها ماشية وأمورها تمام. إذا لازم مع الواي فاي 6 نقرأ ونعرف وش اللي موجود على العلبة وش الأنسب لنا. لاحظوا شعار الواي فاي على هالجهاز كيف صار، كتب لي نفس الخطوط صار عليها رقم 6، فيوضح لي انه الاتصال واي فاي 6. جربتها وصارت من زمان. كيف؟ مو انه الراوتر واي فاي 6، لا، سويت هوت سبوت من جوال يعطي واي فاي 6، واستقبلت الجوال من جوال ثاني في واي فاي 6، ولقيت هذا الشعار الجديد. الشعار ذا بيكون معاكم مع الأجهزة أكثر، الأجهزة الذكية، وأيضا بيبان معاكم أكثر في اللابتوبات والأجهزة اللي حتبدأ تتبنى الواي فاي 6 لسرعة ضمان أكثر. وإذا عندكم جوال في واي فاي 6 ما حيستفيد من الواي فاي 6 إلا إذا الراوتر في واي فاي 6، الراوتر اللي فيه النت. قولا واحدا، انتهينا. طيب وش التقنيات اللي تعطي الواي فاي 6 الأداء العالي هذا؟ عندكم تقنيتين، المو ميمو وعندكم الاو اف دي ام اي. مو ميمو هي مالتي يوزر مالتي انبوت مالتي اوتبوت، يعني مستخدمين كثر، ادخال كثير، اخراج كثير. التقنية هذه موجودة وتدعم ان الراوتر يشبك مجموعة اجهزة اكثر عليه. مع الواي فاي 5 هي تسمح انكم تشبكوا وتستخدموا 4 اجهزة بكفاءة ممتازة بنفس الوقت. مع الواي فاي 6 المفروض الرقم وصل ل8 اجهزة بكفاءة عالية، نتكلم على كفاءة عالية، فاتصال كثير متطلب. OFDMA اللي هي Orthogonal Frequency Division Multiple Access، أبسطها تقسيم الترددات لتمكين اتصال أفضل كذا. بصراحة التقنية بتسمح للاتصال الواحد، الترانسميشن الواحد، انه ينقل بيانات لعدة أجهزة بنفس الوقت. تخيلوا معي انه البيانات يتم نقلها من خلال شاحنات. انت مثلا معك جوالك وتحتاج بيانات معينة،
قبل واي فاي 6 كان الوضع انه بتنزل شاحنة محملة بالبيانات الخاصة بجوالك فقط، حتى لو الشاحنة فعليا فيها مساحة انها تنقل بيانات اكثر. لكن مع واي فاي 6 وتقنية اوفديما بتحصلوا انه الشاحنة هذه نقلت بيانات جوالكم وبنفس الوقت ماخذة بيانات مطلوبة للابتوبكم بدون ما تروح الشاحنة وترجع مرة ثانية. مشوار واحد حطت بيانات لجوالكم وايضا للابتوبكم. حتى لو البيانات حقت اللابتوب ما كانت كاملة مو مشكلة، في شاحنة ثانية جاية معها باقي البيانات وكل شيء بيتوصل بسرعة. ممتاز. إذا واي فاي 6 كويس وكل حاجة. جت سامسونج وقالت لنا بجوالي هو أول جوال في الواي فاي 6 اي. وش ده؟ مبني على نطاق ال5 جيجا هرتز، لكن الواي فاي 6 اي مبني على نطاق ال6 جيجا هرتز. يعني سامسونج لما طلعوا على المؤتمر وقالوا عندنا تقنية الواي فاي 6 اي، تقنيا إذا ما في راوتر واي فاي 6 اي كيف الفائدة بتكون؟ بس تقنية جديدة وممتازة تفاخروا فيها ولهم الحق. ألخص وتوعدوني بعد التلخيص إن شاء الله تشاركوا الحلقة عشان الناس يستفيدوا. أشتري واي فاي 6 أو لا؟ بكل بساطة حاليا بداية إنتاج الأجهزة، وملاحظين كنا في 6 وصلنا في 6 اي، وأيضا قاعدة تنزل أجهزة عندنا بوتيرة بطيئة، وفي أجهزة قاعدة تتبنى الواي فاي 6 وما احنا مضطرين للواي فاي 6 لأنه ما عندنا سرعة البيانات الضخمة وإنترنت سرعة ضخمة. فالحين أقدر أقول تريثوا. الأمر الوحيد اللي يخليكم مجبرين زيي تغيروا للواي فاي 6 إنه يكون عندكم اختناق وتكدس في أجهزة الواي فاي اللي تربط على الراوتر. المسيكين قاعد يعاني، ما قد شفت راوتر عليه دمعة زي الراوتر اللي عندي هنا أو حتى اللي موجود في المنزل. ولازم أوضح إنه أيضا صار في نوعين من الراوترات، راوتر واحد يعطي مجموعة متصلين، وراوترات تكون لكم مش نتورك، شبكة مش تعدد أجهزة تغطي مساحة ضخمة كبيرة، فتلاقوا في الفيلا في العمارة في البيت قد ما تحطوا أجهزة قد ما تاخذوا اتصالات أكثر. وبكل بساطة هالفيديو خلصتوه وعرفتوا بإذن الله وش الواي فاي 6، ولكم الحين الخيار بين أنكم تتبنوه الحين أو تنتظروا. أعطوني رأيكم وقراركم في التعليقات، والله ينفع بنا دوم يا رب العالمين، وأتمنى هالتبسيط عجبكم. طيب أبسط إيش الحين؟ قولوا لي كمان في التعليقات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.